أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. ما شاء الله، بارك الله، جميل جميل، ما شاء الله. فأجاء فناداها من تحتها ألا تحزني ما شاء الله ما شاء الله. قد جعل ربك تحتك سريا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله بارك الله بارك الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك. ما شاء الله. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك. ما شاء الله ما شاء الله. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله ما شاء الله. فكلي واشربي وقري عينا. ما شاء الله. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن. ما شاء الله. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. ما شاء الله. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. ما شاء الله ما شاء الله. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. ما شاء الله. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله.
بارك الله، اللهم بارك فيه، بارك الله في صوتك. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا فأشار إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما شاء الله. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها
صدق الله ومن أصدق من الله